كيف يحدث الشخير خلال النوم؟ يحدث الشخير عند الكبار نتيجة اهتزاز الأنسجة الرخوة في مجرى التنفس العلوي، أي الحلق وسقف الحلق واللهات، وذلك أثناء مرور الهواء خلال النوم. أما خلال الصحو واليقظة والوقوف خلال النهار، فإن عضلات الحلق تكون مشدودة، وكذلك الأنسجة الرخوة تكون غير مرتخية، مما يبقي مجرى الهواء مفتوحا وواسعا فلا يحدث الشخير غالبا. فخلال النوم تحدث التغيرات التالية التي تسبب الشخير: ترتخي العضلات وتسترخي، خاصة عضلات اللسان والحلق واللهات وكذلك سقف الحلق الرخو، مما يؤدي إلى تضيق مجرى الهواء نتيجة سقوط هذه الأنسجة نحو الخلف، وبالتالي يحدث اضطراب هوائي. فعندما تحاول التنفس عبر هذا الممر الضيق تزداد سرعة الهواء وضغطه، مما يخلق تيارا مضطربا ويحدث اهتزاز، وهذا التيار القوي يجعل الأنسجة المرتخية خاصة اللهات وسقف الحلق ترفرف وتهتز بقوة، وهذا الاهتزاز هو ما يصدر صوت الشخير العالي عند بعض الأشخاص. وبعض الأشخاص مؤهبين أكثر من غيرهم لهذا التضيق في مجرى التنفس، والسبب في ذلك هو تشريح الفم، إذ أن وجود سقف الحلق المنخفض والسميك أو لهات طويلة وهي القطعة المتدلية في مؤخرة الحلق يقلل من مساحة عبور الهواء، وكذلك يؤدي الوزن الزائد والسمنة إلى تراكم الدهون حول الرقبة، مما يضغط على الحلق من الخارج ويضيق مجرى الهواء. وكذلك وجود بعض مشاكل الأنف كانحراف الحاجز الأنفي أو الوترة، أو وجود الزوائد اللحمية، وكذلك الاحتقان المزمن عند مرضى تحسس الأنف، مما يجبر المريض النائم على التنفس من الفم وبذل جهد أكبر لسحب الهواء، مما يزيد من قوة شفط الأنسجة إلى الداخل وحدوث الشخير بشكل واضح. ومن العوامل التي تجعل الشخير أكثر سوءًا هي وضعية النوم، فالنوم على الظهر مثلا يجعل الجاذبية تسحب الهواء واللهات للخلف، مما يغلق المجرى الهوائي بشكل أكبر. وكذلك العمر، فمع تقدم العمر تفقد عضلات الحلق مرونتها وتصبح أكثر ترهلا، وكذلك تناول بعض الأدوية والمهدئات وشرب الكحول تؤدي إلى ارتخاء مفرط في عضلات الحلق أكثر من النوم الطبيعي عند الأشخاص. وكذلك السمنة كما ذكرنا تؤدي إلى تراكم الدهون حول الرقبة وزيادة الضغط على مجرى التنفس. أما عند الأطفال فإن أهم أسباب الشخير هي تضخم اللوز بشكل كبير، وكذلك فإن تضخم اللحميات عند الأطفال يؤدي إلى الشخير وفتح الفم خلال النوم. الآن، متى يكون الشخير خطيرا ويتطلب الاستشارة الطبية؟ هناك مؤشرات تدل على ضرورة استشارة الطبيب لوضع حل لمشكلة الشخير، هي انقطاع التنفس الملحوظ خلال النوم مما يؤدي إلى شهقة قوية متكررة خلال النوم، وكذلك النعاس المفرط خلال النهار بسبب عدم حصول المريض على النوم الكافي ليلا، أيضا وجود الصداع الصباحي المستمر، وكذلك ارتفاع ضغط الدم أو التوتر الشرياني، وكذلك عند المتزوجين انزعاج الزوج الشريك من الشخير بشكل متكرر. وهناك نصائح تفيد في تخفيف الشخير، أهمها تغيير وضعية النوم، إذ أن النوم على الظهر هو العدو الأول والمسبب الأول للشخير، إذ يرتد اللسان للخلف كما ذكرنا ويغلق مجرى الهواء. لذلك الحل هو النوم على الجانب، وهناك حيلة مفيدة وهي وضع كرة من التنس في جيب مخصص على الظهر أو ظهر البيجامة لمنع الانقلاب والانزعاج عند النوم على الظهر، مما يجبر المريض الذي يشخر على النوم على أحد جانبيه دائما. ولا تحاول زيادة عدد المخدات أو الوسادات لأن هذا لا يفيد وقد يؤذي الرقبة. والحل هو رفع السرير من جهة الرأس بمقدار 10 سنتيمتر كما نشاهد في هذه الصورة. وعند المرضى زائدي الوزن
فإن فقدان بضعة كيلوغرامات يقلل من الأنسجة الدهنية حول الرقبة والتي تضغط على الحلق ومجرى التنفس، فتنزيل الوزن لزائدي الوزن هو جزء أساسي من علاج الشخير. وتبقى استشارة الطبيب في كل الأحوال خاصة الشخير الشديد ضرورية لعلاج الحالة. إذا عجبك الفيديو يرجى الإعجاب والمشاركة والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، ويمكن طرح أي أسئلة في التعليقات.